مرحبا بكم. أبرز عناوين الصحف الوطنية الصادرة اليوم الخميس 31 يوليو 2025. قبل البدء في التفاصيل لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. جريدة الصحراء المغربية: جلالة الملك يترأس بالمضيق حفل استقبال بمناسبة عيد العرش المجيد. ترأس صاحب الجلالة الملك محمد السادس نصره الله مرفوقا بصاحب السمو الملكي ولي العهد الأمير مولاي الحسن وصاحب السمو الملكي الأمير مولاي رشيد بعد زوال أمس الأربعاء بساحة عملة المضيق الفنيدق بمدينة المضيق، حفل استقبال بمناسبة الذكرى 26 لتربع جلالته على عرش أسلافه المنعمين. وفي مستهل هذا الحفل جرت تحية العالم على نغمات النشيد الوطني، بينما كانت المدفعية تطلق 21 طلقة. ويشكل تخليد الشعب المغربي في هذا اليوم للذكرى 26 لتربع صاحب الجلالة الملك محمد السادس على عرش أسلافه الميامين، مناسبة متجددة لكافة مكونات الأمة لتجديد ولائها وإخلاصها وتشبثها المتين بأهداب العرش العلوي المجيد. صاحب السمو الملكي الأمير مولاي رشيد يترأس بتطوان مأدوبة غداء أقامها رئيس الحكومة بمناسبة عيد العرش المجيد. ترأس صاحب السمو الملكي الأمير مولاي رشيد أمس الأربعاء بتطوان مأدوبة غداء أقامها رئيس الحكومة بمناسبة الذكرى 26 لاعتلاء صاحب الجلالة الملك محمد السادس نصره الله عرش أسلافه المنعمين. حضر هذه المأدوبة رئيس مجلس النواب والمستشارين وعدد من مستشاري صاحب الجلالة وأعضاء الحكومة ورؤساء الهيئات الدستورية وكبار ضباط القيادة العليا للقوات المسلحة الملكية وأعضاء السلك الدبلوماسي المعتمد بالمغرب وشخصيات أخرى مدنية وعسكرية. جلالة الملك يدعو إلى الانتقال من المقاربات التقليدية للتنمية الاجتماعية إلى مقاربة للتنمية المجالية المندمجة. دعا صاحب الجلالة الملك محمد السادس إلى الانتقال من المقاربات التقليدية للتنمية الاجتماعية إلى مقاربة للتنمية المجالية المندمجة حتى تشمل ثمار التقدم والتنمية كل المواطنين. وقال جلالة الملك في الخطاب الذي وجهه للأمة بمناسبة الذكرى 26 لتربع جلالته على عرش أسلافه الميامين: ندعو إلى الانتقال من المقاربات التقليدية للتنمية الاجتماعية إلى مقاربة للتنمية المجالية المندمجة، هدفنا أن تشمل ثمار التقدم والتنمية كل المواطنين في جميع المناطق والجهات دون تمييز أو إقصاء. وشدد صاحب الجلالة على أنه لن أكون راضيا مهما بلغ مستوى التنمية الاقتصادية والبنيات التحتية إذا لم تساهم بشكل ملموس في تحسين ظروف عيش المواطنين من كل الفئات الاجتماعية وفي جميع المناطق والجهات، مبرزا أن لا مكان اليوم ولا غدا لمغرب يسير بسرعتين. عفو ملكي: بمناسبة عيد العرش المجيد تفضل صاحب الجلالة الملك محمد السادس نصره الله فأصدر حفظه الله أمره السامي المطاع بالعفو على مجموعة من الأشخاص، منهم المعتقلين ومنهم الموجودين في حالة سراح المحكوم عليهم من طرف مختلف محاكم المملكة وعددهم 2415 شخصا، وبصفة استثنائية على 17258 من المحكوم عليهم الذين تم انتقاؤهم وفق مقاييس محددة لتكون هذه العملية مبادرة إنسانية نبيلة تعكس العطف المولوي الموصول على هذه الفئة. جلالة الملك يقر على جدول الترقية لسنة 2025 المتعلق بأفراد القوات المسلحة الملكية والدرك الملكي والحرس الملكي والقوات المساعدة. استقبل صاحب الجلالة الملك محمد السادس القائد الأعلى ورئيس أركان الحرب العامة للقوات المسلحة الملكية أول أمس الثلاثاء بالقصر الملكي بتطوان أعضاء لجنة الترقية العسكرية. وذكر بلاغ للقيادة العامة للقوات المسلحة الملكية أنه خلال هذا الاستقبال رفعت اللجنة إلى صاحب الجلالة الملك القائد الأعلى ورئيس أركان الحرب العامة للقوات المسلحة الملكية نتيجة الأشغال التي خلصت إليها لجنة الترقية برسم سنة 2025. وفي هذا الإطار أقر صاحب الجلالة على جدول الترقية لسنة 2025 المتعلق بأفراد القوات المسلحة الملكية والدرك الملكي والحرس الملكي والقوات المساعدة. هذه الترقيات التي تصادف كل سنة الاحتفالات بمناسبة ذكرى عيد العرش المجيد تندرج ضمن الترقية السنوية المعتادة. والي بنك المغرب يطلع جلالة الملك على الوضعية الاقتصادية والنقدية والمالية لسنة 2024. استقبل صاحب الجلالة الملك محمد السادس نصره الله مرفوقا بصاحب السمو الملكي ولي العهد الأمير مولاي الحسن وصاحب السمو الملكي الأمير مولاي رشيد الثلاثاء بالقصر الملكي بتطوان عبد اللطيف الجواهري والي بنك المغرب الذي رفع إلى جلالته التقرير السنوي للبنك المركزي حول الوضعية الاقتصادية والنقدية والمالية برسم سنة 2024. وفي معرض كلمته بين يدي جلالة الملك قال الجواهري إنه رغم سياق دولي متسم بمستوى عالي من اللا يقين
وتوالي سنوات الجفاف، تمكن الاقتصاد الوطني خلال سنة 2024 من تسجيل تحسن ملحوظ، حيث بلغت نسبة نموه 3.8% إجمالا و4.8% في القطاعات غير الفلاحية. وبالموازاة مع ذلك تراجع التضخم بشكل كبير ليستقر في متوسط 0.9%. وكالة بيت مال القدس تنفذ المرحلة الخامسة من حملة الإغاثة الإنسانية للنازحين في غزة. نفذت وكالة بيت مال القدس الشريف الاثنين الماضي المرحلة الخامسة من حملة الإغاثة الإنسانية المغربية لفائدة 500 عائلة نازحة في بلدة الزويدة وسط قطاع غزة، بمساهمة من الجمعية المغربية لدعم الإعمار في فلسطين. واعتبارا للظروف الإنسانية القاسية التي يعيشها كل سكان القطاع، وضعت الوكالة معايير لتوزيع المساعدات الغذائية تقوم على إعطاء الأولوية للعائلات الأكثر احتياجا، وهي العائلات التي تعولها أرامل، والعائلات التي يعولها أشخاص في وضعية إعاقة، ثم العائلات التي تكفل أيتاما فقدوا كلا الوالدين. وشملت السلال الغذائية التي تم توصيلها يدا بيد إلى المستفيدين لتجنيبهم مخاطر الانتقال إلى المخازن، كميات من الطحين وأصناف من الخضروات الطازجة. مجلة ليبراسيون: ارتفاع المداخيل الجبائية ب 16.6% مع ما تم يونيو. أفادت وزارة الاقتصاد والمالية بأن المداخيل الجبائية بلغت ما يقارب 176.9 مليار درهم مع ما تم يونيو 2025، مسجلة نموا بنسبة 16.6% مقارنة مع الفترة ذاتها من السنة الماضية. وأوضحت الوزارة في تقريرها الشهري حول وضعية تحملات وموارد الخزينة أن هذه المداخيل سجلت معدل إنجاز بلغ 55.5% مقارنة بتوقعات قانون المالية. وأورد المصدر ذاته أن التسديدات الصافية والتسويات والمبالغ الضريبية المستردة بما فيها الجزء الذي تتحمله الجماعات الترابية ارتفعت إلى 14.4 مليار درهم مقابل 10.1 مليار درهم خلال الفترة نفسها من السنة الماضية، مما يعكس الجهود المتواصلة للدولة في تسوية متأخرات الضريبية على القيمة المضافة. جريدة لوبينيون: جهة طنجة تطوان الحسيمة إطلاق برنامج جهوي لدعم التلاميذ المهددين بعدم الالتحاق بالتعليم الثانوي والإعدادي. انخرطت الأكاديمية الجهوية للتربية والتكوين لطنجة تطوان الحسيمة في البرنامج الوطني للأنشطة الصيفية في نسخته الأولى لفائدة التلميذات والتلاميذ المهددين بعدم الالتحاق بالتعليم الثانوي الإعدادي خلال شهري يوليوز وغشت 2025. ويأتي هذا البرنامج في سياق مقاربة استباقية ووقائية ترم ضمان تسجيل التلاميذ المهددين بالانقطاع عن الدراسة خلال الموسم الدراسي المقبل 2025-2026 عبر تعبئة الفاعلين التربويين والشركاء المحليين وتنفيذ تدخلات ميدانية منظمة وفق منهجية عمل دقيقة وفق بلاغ صحفي للأكاديمية الجهوية. ويندرج هذا البرنامج الصيفي الذي يستهدف التلاميذ بالسلكي الإعدادي والثانوي ب 186 مؤسسة تعليمية بالجهة في إطار تنزيل أهداف خارطة الطريق 2022-2026 من أجل مدرسة عمومية ذات جودة، وضمن جهودها الرامية إلى محاربة الهدر المدرسي.